سلام حبيباتي، ان شاء الله تكونوا كامل لاباس. اليوم مع وصفات هوية الحلويات غادي ندير لكم مهلبية، لكن ماشي المهلبية اللي كنا نديروها دائما، مهلبية بمكون سحري يعطيها واحد القوام رائع، قوام قشدي وما شاء الله تجي بزاف بنينة، ويكون موجود هذا المكون في كل بيت. يلا بينا معايا للمقادير وطريقة التحضير. عندنا دروك المقادير التالية. عندي هنايا لتر حليب، 4 مغارف تاع فرينه، 4 مغارف كبار، 2 مغارف كبار تاع مايزينا ولا نشاء، 5 مغارف سكر عادي، وزوج مغارف كبار معمرين تاع غبرة شانتيي، ومغرف كبيرة تاع la vanille. غادي نخلط كامل النواشف. المكون اللي زدناه اللي هو الشانتيي تعطيها واحد القوام كريمي وتجي روعه. نديرو الفرينة والمايزينا باش يعطينا ديك القوام الكريمي، parce que كون نديرو غير المايزينا غادي تجمد لنا الحاجة وتنشفها لنا. نديرو السكر، la vanille خليها للاخر هي الشانتيي. نخلطهم ونضيف عليهم اللتر تاع الحليب. نخلطهم على بارد، على البارد هكا، باردين، بارد في بارد. خلطوهم قبل عاد باش ندوهم فوق النار يتقالوا لنا، باش ما تعطيناش le goût تاع الفرينة. شنديرو مين تغلي لنا الغليه الاولى نقصوا شوية النار وخلوها تغلي قد 2 دقائق باش تروح لنا كامل ال goût تاع الفرينة يروح لنا. بهذه الطريقة ما يبقالناش هذيك الريحة تاع الفرينة. انا نديها فوق النار ونعاود نرجع. هاي المهلبيه تاعي بعد ما قلعتها، شوفوا كي تولي خليتها قلت لكم طابت واحد 2 دقائق بعد الغليه. غادي نضيف لها مغرف تاع مارغرين، نخلط هذوك تذوب غير في الحمان تاع المهلبيه. انا غادي نفرخها هنايا. نفرخها كاملة، نخلو حتى فتيته. غادي نضيف في الشانتيي وهي حامية، ونضيفو la vanille. انا عندي شوية la vanille سائله، كنبغي le goût تاعها. ونضربوها معاها حتى تندمج تولي كريمة. بعد ما تضربت شوفوا راهي ما شاء الله كانها كريمة. قلت لكم الفرق غير هذيك الشانتيي اللي ضفناها تعطي فرق كبير ما توقعوهش. غادي نعمر في les coupes. راهي تشهي، شنقول لكم الذوق تاعها رائع. surtout في رمضان حنا نبغوا هاد التحليات، عفوا نبغوهم surtout اللي ما يجوش فيهم الكريمة بزاف، زعما ما يجوش مدهنين بزاف. انا وحده من الناس ما نبغيش les desserts اللي فيهم الشانتي بزاف، واللي فيهم نبغي هكا كريمات يجوا بالنشاء لكن يجوا خفاف. انا كمل نعمرهم كامل ونعاود نرجع. بعد ما كملتهم كامل عمروا لي 4 تاع les verrines كبار وزوج هادو صغار. غادي ندخلهم الفريجيدير حتى يبردوا ونعاودو نرجعو للتزيين. دروك نمروا للتزيين. التزيين طبعا اختياري، انا نقول لكم شا درت وانتم بغيتوا تتبعوني ولا بغيتوا ديروا وحدكم. عندي هنايا كاوكاو effilé مقلي، قليتها غاية ولا لوز effilé اللي عندكم. عندي هنايا pistache مطحون، لا عندكم شي pistache، هذا كاوكاو مصبوغ راني صبغته معكم. شد انا ال pistache، pistache راه غالي. عندي هنايا les pépites de chocolat. غادي نبدا ندير شوية les pépites في الوسط. تزيين قلت لكم كل وحده فنانة في مطبخ، هذا اللي تبغوها ديروه. غادي ندير le tour بالكاوكاو. ونزيد le tour بالكاوكاو effilé. بهذا الشكل شوفوا كي تجي شباب ما شاء الله. انا نكمله ونعاود نوريه لكم في طبق تقديم ان شاء الله. هاي حبيباتي المهلبيه تاعي في طبق التقديم في حلتها الاخيرة، جات ما شاء الله، صدقوني ما خلاونيش حتى نصورها، جات واحد الكريمة بنينه بنينه بزاف. انا مولف نديرها لكن بالطريقة التقليدية، لكن بهذه الطريقة عمري ما نعاود ندير الطريقة التقليدية، دائما نقعد نديرها بهذه الطريقة. نتمنى يكون خفيف عليكم الفيديو تاع اليوم، وما تنسونيش ب j'aime و commentaire، ومع السلامة في وصفات اخرى ان شاء الله.